هاكر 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 يا جماعه، لو انتبهتوا لحركاته هاكر. Yo، وحنا كنتفرجوا في واحد ال série اللي سميتو Mr. Robot، اللي بخلاصه كيدوي على واحد خونا في الله سميتو اليت، هو مريض نفسي وداك الشيء وهاكر وما تيحملش المجتمع. قال شنو يدير؟ بيهاكي واحد البنكه باش يخرب يعني الدوله، بحال كتي يهددهم وداك الشيء الى اخره. صافي داك الشيء داخل فيه السياسة واللعيبات. المهم série ناضي بلا ما نحرق عليكم. وفيه واحد النهاية راه ناضي ناضي. لا لا، واعرة واعرة بزاف. المهم راه نخليو لكم في الاخر تاع الفيديو شي افلام ولا série ديال متعلقين بالهاكرز، الا بغيتو تفرجوا فيهم كملوا الفيديو حتى الاخر. المهم مع كملنا هاد ال série ويطيح لنا الفكرة تاع اليوم اللي هي على مالك اصاحبي كدير بحال ما كتباش في العنوان؟ المهم الفيديو اليوم على الهاكرز. هما عاوتاني يبداو يتخيلوا لنا دوك الهاكرز تاع الافلام، دوك الخارقين اللي تيورك على ضغطه وحده تيبان لك هكا المدينة لا لا. كامله. لا، ماشي داكشي، ماشي هاد الهاكرز تاع البنكات وتاع الفضاء وداكشي. اش من فضاء؟ الفضاء تما النجوم. المهم شي حاجة كبيرة تما، شي حاجة ضخمة. خارقة للطبيعه. للطبيعه. لا لا، ماشي هادوك ماشي هادوك. بغينا ندوي لكم حنا على شي هاكرز بحال هادو. استغفر الله. الاخر اصاحبي هذا ماكي لهم بفطع الزنقة وطرق لهم الاغنية تاع سبونج بوب. ولكن بالرجوله هاد الاغنية تمزكني. وناضيه. كل ما ال copyright تاع الدراري يكون مزكتكم حتى نتوما. مزكم مزكم. تغنيها كاع. غنيها غنيها. سير. لا لا، بالرجوله ناضي ناضي. سمعت بالله هكا وديك ال CMB العربية الصاد. ويلي. هادشي اللي قالوا. علاش داروا فيها كاع؟ شوف شوف. التالي العرض. الشهواني. ما يمكنش اصاحبي على العرض الشهواني. قال لي العرض الشهواني ما يمكنش، هربوني. كمل كمل الفيديو. أيها المثلي اللعين، لعن الله أمك. لا لا لا. استغفر الله. اش هادشي صاحبي. مدوزين؟ طلق عليهم اصاحبي. تخيل انت الدري الصغير اصاحبي يتفرج في هادشي. لا لا لا. حسب والله. ردة الفعل ديالك كيما تكون. اللي ربطني اصاحبي هي هذاك العرض الشهواني. ما يمكنش اصاحبي تكون طاحت عليه هاد الفكره، راه ما عارف هاد يمكنش. خونا اللي طاحت السمية عليه. كي دايرة. ولكن قالوا لي حتى سميتو حتى ديك ال CN تاع امريكا سميتها Cartoon Network بالانجليزية ولا شوف باش. حتى هي هكا واه. حتى هي طاحت. بارك عليه. راه نشوف راه ولكن ما داروش فيها ديك العرض الشهواني بحالنا. اش داروا فيها؟ داروا هما؟ فيها حاجة اخرى. تفرج تفرج. Maybe you could be the sandwich in my peanut jelly butter. You know what I mean. Yeah, I'd love to. لا صاحبي، استغفر الله العظيم، واش هادشي تيدوزو عندهم؟ لا لا صاحبي، هذا راه عادي، هذه حلقة عاديه، ماشي هادشي اللي داروا في الهاك. ماشي هذا هو الهاك. لا لا، هادشي راه عادي في امريكا صاحبي. شنو داروا؟ هادشي تيحيدوا عندنا حنا في داكشي تاع العرب، تيحيدوا لنا بحال هاد اللقطات، اما عندهم هما تيديروهم عادي، فهمتي؟ اجي تشوف الهاك كي داير. I'd love to. My journey to victory has begun. Death to the MPLA! لا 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 لا، مهيبين. قلت لك الصاحبي. اصاحبي الهاك ديالها محسن من ديالنا صاحبي. Keep it حلال brother. وما قلت لكش اشنو؟ حتى في المغرب هكا واحد القناه. شنو قناة هادي؟ قناة تاع الرياضية رجعوها سميتها مايكرو استراتيجي، ولا فيها شي live تاع داكشي تاع يقدر التداول ولا ما عرفت الاموال العملات ولا ما عرفت شي حاجة بحال هكا. انت صاحبي بزاف هادو حق الرب. راه سمعت حتى ال page تاع المغرب فاسد شحال هذا كانوا حتى هي هكا. هكا هضر على عامر راغب ولا ما حتى عرفت. هو راه كان تدخل من عنده. شتي هاد الهاكرز ديال دابا ترى يطيروا طيطيروا ما يكونوش بحالنا حنا فاش كنا صغار. عاود لهم عاود لهم. هادشي راه فاش كنا صغار، والقصه بدات فاش واحد خونا في الله كان خسر ليه فيسبوك ديالو، جا عندنا قالها لينا، قلنا ليه راه نشوف ليك، مشيت انا درت ديك اللعيبة تاع نسيتو كلمات السر، صيفطوا لي واحد الكود في النمرة ورجعنا ليه فيسبوك بطريقة سهلة، يعني ما فيها حتى شي حاجة. هو حسب لي واش هاكينا فيسبوك ولا ما عرفتش درنا مع مارك زوكربيرج. المهم زوكربيرج ولا ما سميتو كاع. من داك النهار اي واحد مشى ليه شي فيسبوك ولا شي حاجة كيجي عندنا كنديروا نفس الطريقة، يعني كنسيتو كلمات السر تيصيفطوا ليه الكود النمرة كنرجعوا ليه فيسبوك، يعني بطريقة سهلة. كلشي ولا كيعطي عندنا الهاكرز وكيحترمنا في داك الغد. ترى تشهرنا في الدرب ولا كلشي كيعرفنا. وكاع فاش درنا boom، هي واحد النهار كنا تنمشيو مع الدراري، يعني مرة مرة كنمشي مع شي واحد السيبير، كيجي بيدخل الفيسبوك ديالو، كيتحدر على ال clavier، كيبدا تيكتب داك الكود. مع هو كيتحدر على ال clavier، كيبقى تيشوف فيها، كنمشي انا كندير ديك اظهار كلمات السر وكنبدا تنحفظ ليه ديك ال code. Une fois تيهز راسو، كدير اخفاء كلمات السر وصافي، باقش هنا والو. بقيت تنجمع الكونطات واحد بواحد، واحد بواحد، تجمعت واحد ال backend، واحد ال database كبيرة تاع الكودات. ومع ما كناش كندخلوا بزاف في الفيسبوك، كندخلوا ليه مرة في الشهر، كنمشيو للسيبير كندخلوا وكنخرجوا في حالنا. بزاف تاع الدراري كينسى عليهم الكود، ومع حنا حافظين لهم الكودات كيجيو عندنا direct كيقولوا لنا ديروا لنا الكود، كنمشيو كنضربوا لهم ال code direct، يتسحابهم واش هاكينا الفيسبوك ولا شي حاجة بحال هكا. المهم ديك تاع السيبر كانت هي الطريقة الاولى باش نجمعوا الكودات. الطريقة الثانية هو فاش شرينا تليفون، وعرفتي التليفون تيكون عند واحد في ال secteur كامل ولا جوج، صافي كان كلشي تيجي عندنا تيقول لنا عافاك عطيني نحل عندك فيسبوك. اش طاحت عليا انا فكره، هي ان واحد l'application لقيتها، اش دير؟ اي حاجة كتبتها في ال clavier كتحفظها في واحد البلاصه. صافي كنقول انا يكتبوا الكود، كيتحفظ داكشي عندي وهما الكونطات يتجمعوا. وصافي انا تيقت راسي، مشيت للفيسبوك ونقد page ديالي كتب عليها هاكرز ودير فيها تصويره ديال دوك ال Anonymous ولا ما عرفتش سميتهم. انا كنحسب لي صافي هادشي اللي تيديروا الهاكرز، يعني نفس الطريقة اللي كيديروا الهاكرز، صدقت انا قوالبي ماشي هاكر. صافي حتى بنادم بدا تيوعى وانتشر الفيسبوك وكلشي ولا تيعرف يرجع الفيسبوك لراسو. تما عرفونا باللي راه ما كنا هاكر ما والو، كنا غير تنقولبوهم وصافي. وكما وعدناكم في الاخر غنحطوا لكم شي افلام اللي ممكن تفرجوا فيهم واللي لهم علاقة بالهاكرز. والفيلم الاول اللي غنبداو به هو Who Am I، اللي كيعني من انا ولا شكون انا، اللي كيدوي على واحد الدري كتستدعيه واحد المنظمة ديال الهاكرز باش ينضم لهم. وهاد المنظمة كتكون الغرض ديالها هو انه يستولوا على العالم ولا انهم يظهروا راسهم للعالم. وهنا كتبدا الشخصية ديال بنجامين انها تطور، ومن شخص اللي كان خدام في بيتزا وشخص عادي الى شخص قادر انه يخترق منظمات العالمية والشركات الكبار. الفيلم الثاني اللي عندنا سميتو 23، اللي كيهضر على واحد الهاكر الماني كيعيش واحد الحياة صعيبة وفي ظروف قاسحه. هادشي اللي كيخليه يتجه للمجال تاع الهاكرز، وكيبدا تيخترق واحد الشبكات عالمية وكيكتشف اسرار كبار. المهم بلا ما نطول بزاف خليكم تتفرجوا فيه، راه مشوق وزوين. والفيلم اللي قبل من الاخر هو We Are Legion، واللي كيهضر على الفرقة المشهورة ديال ال Anonymous، الاقنعة راه بطبيعة الحال كلشي غيكون عارفها. وكيتناول شي افكار اللي تيوقعوا في الويب، بحال الاختراقات ديال الحسابات تاع الناس والمعلومات ديالهم والحرية الشخصية في الويب وحقوق النشر والرقابه. المهم هادو بعض الافلام دوزو الفيلم من الاخر. وهذا الفيلم كيدوي على مارك والقصه ديالو، ما كيدويش بزاف على الهاكرز وداكشي، ولكن فيه شي لقطات تاع ال hack فاش كان هاكا مارك هارفرد ووز البيانات تاع كاع التلاميذ والى اخره. المهم راه قصة ناضجة وتقدر تحفزك كاع. المهم الدراري هنا كيسالي الفيديو تاعنا، كنشوفوكم عاوتاني في فيديو جديد. الى اللقاء.